السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية، وسبق أنني وعدتكم بأنني سوف أتابع مراحل وخطوات السباق عن الرئاسة الأمريكية، وإن شاء الله هناك نقاط مهمة لازم أن تأخذوها بعين الاعتبار، وهذا لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم في مستقبل الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وفي حالة أنه استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للانتخابات الرئاسية الأمريكية، ودورها هو مهم في استقرار مسار حياة الهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع كل من يعنيهم الأمر، ونؤكد على المهاجرين القدماء والجدد الذين هاجروا حديثا، وكذلك الذين هم في طور التحضير والإقبال على الهجرة إلى الولايات المتحدة، كل هؤلاء يهمهم الأمر، وكل هذه الفئات تطلع إلى من سوف يفوز برئاسة البيت الأبيض أي الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع وضحنا في حلقات سابقة نقاط مهمة عبر حلقات تتبع عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية، وأكيد هذا نزولا عند طلب إخوة وأخوات مهاجرين في الولايات المتحدة، وكذلك فئة أخرى مقبلة على الهجرة يريدون معرفة مستقبل الهجرة والمهاجر في ظل الصراع والتنافس بين الحزبين الجمهوري والديمقراطي لأجل الفوز بالرئاسة الأمريكية. سبق أنني تطرقت لكل ما هو مهم عن كل حزب باسمه. ممكن العودة إلى هذه البرامج التي أنزلتها قبل أيام، وسوف تجدوا كل ما هو لديكم فيه إجابة تثلج صدوركم. المهم برنامج اليوم سوف نوضح فيه مسار الانتخابات الرئاسية الأمريكية، أين وصل الصراع والسباق والتنافس الذي هو بين الكفتين. بالطبع هنا نؤكد على النائبة الديمقراطية كاميلا هاريس والرئيس السابق دونالد ترامب. نؤكد لحد الآن التوقعات والاستطلاعات للرأي توضح بأن هاريس تسير بخطى تصاعدية مرحلة بمرحلة، وهذا سبق لي أنه وضحته وأكدته، ونؤكد بأن هاريس هي في الطريق الصحيح، وهي تتقدم في المراحل الأولية للترشح بالفوز بالرئاسة الأمريكية، رغم أن المنافس دونالد ترامب يعاكس ويعرقل ويؤجج ثغراته لأجل إيقاف تصاعد هاريس. فردة فعل هاريس هي منظمة ولديها الثقة في التوجهات التي رسمت منذ ترشحها للفوز بالرئاسة الأمريكية، ولا زالت على هذا الطريق. بالطبع هناك عدد كبير من الأمريكيين السود رأيهم ووجهة نظرهم هو أن يحكم الحزب الديمقراطي من جديد بقيادة هاريس الولايات المتحدة، لأنه هذه المترشحة للرئاسة هي من أصول هندية إفريقية. وأكيد إذا وضعنا المقارنة بين هاريس وبين الرئيس الحالي بايدن فهناك تقارب في بعض رؤية السياسات الداخلية والخارجية، ولكن نؤكد بأن هاريس رغم أنها امرأة فهي حاليا بعمر متوافق مع حكم الولايات المتحدة الأمريكية، ليس كعمر الرئيس الحالي بايدن، لأنه الفارق في السن بين بايدن وهاريس هو غير متقارب، أي أن هاريس أصغر سنا من بايدن، مما جعل بايدن بعد المناظرة التي مرت سابقا بينه وبين الرئيس السابق ترامب جعل من الحزب الديمقراطي
جميعه بالطبع بقيادة هاريس النائبة الحالية لبايدن، أن يشتغلوا على إقناع بايدن للانسحاب من الترشح للرئاسة الأمريكية، أي أنه ينسحب من الترشح للرئاسة من جديد لحكم ولاية جديدة للولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع بايدن قبل هذا، وأكيد بايدن هو مقتنع بانسحابه عن قناعة، لأنه يعرف بأنه تقدم في العمر ويجب أن تحكم الولايات المتحدة من جديد بطرف ينتمي لحزبه الديمقراطي. ونظر سريعا لنائبته الكفء هاريس لكي تترشح متنافسة مع الرئيس السابق ترامب. ونؤكد بأنه الشعب الأمريكي كما تعلمون منهم من يريد حكما ديمقراطيا ومنهم من يريد حكما جمهوريا. كذلك المهاجرين من جنسيات مختلفة نفس الشيء، ونؤكد على المهاجرين الذين يحق لهم التصويت، ونؤكد على الذين لديهم الجنسية الأمريكية مع جواز السفر الأمريكي. ولكي نقربكم من الصورة أكثر وأكثر، بأن هاريس حاليا هي تنافس بشراسة الحزب الجمهوري بقيادة ترامب، وأكيد أن الحزب الديمقراطي له ثقة كبيرة في المرشحة للرئاسة هاريس. وبالنسبة للسباق، هو يتصاعد بتقدم المترشحة كاميلا هاريس شيئا فشيئا، وهناك كما تعلمون 50 ولاية بالولايات المتحدة. ونؤكد بأن هاريس لديها رؤية ما بعد الفوز بالرئاسة الأمريكية. بالطبع أنتم كما تعلمون قانون الولايات المتحدة فيما يتعلق بالحكم لازم أن نجد نائب ينوب عن الرئيس الذي هو يظل له كامل الصلاحية لحكم الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هاريس اختارت هناك نائبين، والنائب الذي اختارته والذي هو حاليا في حالة مثلا فازت هاريس بالرئاسة الأمريكية سوف يتقلد نائب للرئاسة في حالة أن هاريس تقلدت بالطبع حكم الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك نائبين، النائب الأول هو جوش الذي هو حاكم ولاية بنسلفانيا، وهناك النائب الآخر وهو ووتر وارز حاكم ولاية مينيسوتا. وحاليا قد تبين الأمر بأن هاريس قد اختارت حاكم ولاية مينيسوتا كنائب لها في حالة فازت بالرئاسة الأمريكية. بالطبع ووتر وارز إن شاء الله سوف أوضح معلومات عنه مستقبلا عبر القناة لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. وأكيد بأن هاريس اختارت الرجل المناسب في المكان المناسب، أي النائب المناسب إن شاء الله مستقبلا في حالة أنها فازت بالرئاسة الأمريكية. بالطبع هؤلاء كلهم ينتمون لمجموعة من المرشحين الذين لديهم صلة وصل بالحزب الديمقراطي، ولديهم المصوتين عليهم من فئات مختلفة من الشعب الأمريكي سواء من السود والبيض. ونؤكد بأنه هاريس اختارت للتأكيد النائب المخضرم والكفء كنائب لها للرئاسة، وهو والي حاكم ولاية مينيسوتا الذي سوف نوضح إن شاء الله معلومات عنه في برنامج مقبل متابعة للمراحل والسباق الذي هو ساري المفعول بين الحزبين الجمهوري والديمقراطي بقيادة هاريس الديمقراطية وترامب الذي هو يقود الحزب الجمهوري. ونؤكد بأنه يهمنا منكم كل ما هو يخدم مصالح الهجرة والمهاجرين. وأؤكد على المهاجرين القدماء والجدد ممكن أن تضعوا وجهات نظركم في المستحق للفوز بالرئاسة الأمريكية في المستقبل القريب. هل ترشحون كامالا هاريس المنتمية للحزب الديمقراطي؟ وسبق أنه وضحنا معلومات مهمة عنها كنائبة للرئيس الحالي بايدن الذي هو يحكم الولايات المتحدة الأمريكية،
أم ترشحون الرئيس السابق دونالد ترامب الذي ينتسب للحزب الجمهوري؟ بالطبع لديكم الاختيار ووجهة النظر، بالطبع لكم واسع النظر، وإن شاء الله ممكن أن تضعوا التعاليق الخاصة بكم عبر القناة، وسوف أقوم بتنزيل برامج عبر حلقات أخصصها لكل ما هو مهم يتعلق بالانتخابات الرئاسية الأمريكية، وسأقوم بنشر التعاليق التي تخصكم عبر برامج في القناة لكي تبينوا وجهات نظركم جميعا، لأنه كما أكدنا ونؤكد لكم الاختيار في المرشح المناسب لكم للرئاسة بالولايات المتحدة، وبالطبع أن كل من سوف يكتب التعليق الخاص به من وجهة نظره عن المرشح المناسب له للرئاسة الأمريكية، بالطبع كل التعاليق سوف تظل محترمة وسوف نبينها عبر برامج في القناة. وأتمنى للإخوة المتابعين أن تكونوا في الموعد، هذا سوف يخدم كل من هو مهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء من المهاجرين القدماء والمهاجرين الجدد. ولا بأس، ممكن أن توضحوا لنا الولاية التي تقيمون فيها، هذا كله عبر تعليق في القناة. وكذلك نؤكد بأن القناة ترحب بالكل بدون استثناء، سواء أنت مهاجر قانوني دائم، سواء متحصل على جرين كارد أو تحصلت من بعد على الجنسية الأمريكية وجواز السفر الأمريكي، أو أنك مهاجر لازلت لم تسوي وضعك بالولايات المتحدة، كلكم بالطبع سوف يعنيكم الأمر، وأنتم معنيون بمستقبل الرئاسة الأمريكية ومن سوف يتقلد الحكم مستقبلا، هل هو ترامب؟ وإن شاء الله لا زالت حلقات تتبع وتتبع أخرى سوف أقوم بتنزيلها عن الانتخابات الرئاسية، هذا لتقريبكم من الصورة ونوضح لكم استطلاعات الرأي العام سواء في الداخل بالولايات المتحدة الأمريكية أو خارج الولايات المتحدة الأمريكية، لكي تعرفوا إن شاء الله من هو المستحق للرئاسة الأمريكية مستقبلا، هل هو ترامب أم هاريس؟ وأكيد وجهة نظري دائما وأؤكد عليها، أتمنى لكاميلا هاريس الفوز بالرئاسة الأمريكية كولاية وعهدة جديدة للحزب الديمقراطي الأمريكي، وإن شاء الله نتمنى أن تكونوا جميعكم في الموعد هذا بالطبع، لكي تتضح لكم معالم ومستقبل الهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع كما أكدنا سابقا بأن الانتخابات الرئاسية لها دور مهم فيما يتعلق بالهجرة والمهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية، ونتمنى لكم جميعا التوفيق، ولا تنسوا أن تشاركونا جميع يعني الآراء التي تتعلق بكم، وكذلك وجهة النظر التي تتعلق بكم، وكذلك لا تنسوا بأنه آراؤكم هي تهمنا جميعا وتهم جميع المهاجرين، سواء الذين هم مقيمون إقامة دائمة منذ سنوات فارطة، وكذلك الذين هاجروا كمهاجرين يعني وهم مقيمون جدد بالولايات المتحدة، وكذلك الإخوة والأخوات الذين هم يفكرون وهم يشتغلون على الإقبال للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا. إذن آراؤكم تهمنا ونرحب بكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر
كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.